إيه؟ هاي شنو اليوم؟ اليوم عندنا 500 coins حلوات. اول شيء راح اذب المجانية هيك من عندي لكة. ايش يطلع لنا دول؟ Cancel، حلو، cancel، cancel، حلو، خوش لعب. يلا هسه نروح. ولا بالعجي، وهذا بير نعطيه هيك تدوير. لا، شوي شوي، اعطي ثغرة ثغوري، لان هي ترى 500 ما تجيك مرة واحدة. وهاي واحدة، هاي اثنين، هاي ثلاثة، وشهادة الكل، وارجع للأخير، وهاي واحدة. لا، اشوف، اتحدى. هنا نجي هنا بالمية والغي والمية والغي والمية. شو يقول؟ يجي لو ما يجي؟ وهنا واحدة، هنا واحدة، هنا واحدة، هنا، ويلا افتح عشان مقنع، يعني بس البي سليمان. يلا. راح اعطيك القمر، اسد اللعبة واجي. يلا، لا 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 لا، وين وين غير فيديو؟ ايه، عادي عادي. وين تسوي؟ تعال جوف. يلا، حظ. يا حظ حلو والله. يلا. شوف مبينة، بسم الله. معليش، خلينا طلع، خلينا نشوف. باكي طولي، باكي، لا طولي، باكي طولي. لا، ما طولي. يا الله، 40 لاعب باقي ترى. طبعا اول تقطع 10 شيكل. يا الله يا الله، روح، ما اجى. ازرب انت باكي، يا الله. نزلوا نعله.